ترونسفير دو زون. دونك ترونسفير دو زون اللي غنشرح فيه، ترونسفير دو زون الفكره ديالو شنو هي؟ ترونسفير دو زون يعني عندي واحد لا زون في واحد السيرفر، السيرفر برينسيبال اللي هو السيرفر الرئيسي، كي دوموندي مني السيرفر اللي هو الثاني الثنائي اللي هو الثاني اللي هو السكوندري، تيقول لي عطيني دي زانفورماسيون، عطيني دي زانفورماسيون حيت شنو لي زانفورماسيون اللي عندك راه تاجوتاو. هادي كيفاش كيعرفها؟ عن طريق واحد بينيس نوتيفاي، غنجي هادشي من بعد. يعني كيصيفط له واحد الترانسفير، يعني الفكره ديال الترانسفير زون يعني انا كنصيفط لك دوك لي زانفورماسيون اللي تاجوتاو عندي جداد، كنصيفطهم لك انت نيشان، يعني كنصيفطهم لك باش كتحطهم في لاباس، ما تبقاش تسولني موراها علاش. دونك كاين انواع ديال لي ترونسفير. كاين ترونسفير زون كومبلي، ان روكيت اكسفير اي ان دومين دو ترونسفير كومبلي. يعني ملي كتصيفط لي واحد روكيت اكسفير كنصيفط لك لا باز دو دوني كامله، لي زانفورماسيون ديالها بلي وصلوا كلشي كنصيفطو لك. عكس انه الا صيفط لك واحد الروكيت اي اكسفير كنصيفط لك فقط لي زانفورماسيون اللي تموديفياو، يعني فقط لي موديفيكاسيون اللي طراو في ديك لا بيريود. دونك فونكسيون دي ترانسفير دو زين دي ان اس. ها انت كيما كنشوفوا هنا عندي واحد السيرفر سكوندير، هاد السيرفر سكوندير عنده واحد لا زون ديالو، الاخر عنده واحد لا زون ديالو. ماشي كتعني ان هذا عنده لا زون هذا عاد مسؤول على زون والاخر مسؤول على، كاينين في نفس لا زون اصاحبي وعندهم يعني نفس لا زون، كنقصد بها عندهم نفس لا باز دو دوني، عندهم نفس لا باز دو دوني ومسؤولين على نفس لا زون. دونك كيصيفط لهذا واحد الروكيت اس او بور اون زون. ركز معايا على هاد لا روكيت هادي، ديجا كنا شفناها فين كنا شفناها. رجع رجع دونك رجع فين كنا شفناها. هي شتيها هي الصورة مهمة هادي بزاف. دونك نرجعو دونك كيصيفط لي واحد الروكيت اس او بور اون زون، يعني كيصيفطها لمن؟ كيصيفطها لي معاه في نفس لا زون. من كيصيفطها ليه؟ كيصيفطها لهاد البرانسيبال شنو كيدير؟ ريبونس بار لا، كيجاوبو على هاد لا روكيت اللي صيفطها ليه. مور هذا شنو كيدير؟ كيصيفط واحد الروكيت اكسفير او اكسفير بور اون زون. شنو قلنا؟ الا صيفط لي روكيت اكسفير غيصيفط لي كاع لا باز دو دوني، يصيفط لي كاع لي زانفورماسيون اللي خاصين في لا باز دو دوني. ولا صيفط لي اكسفير يصيفط لي فقط لي موديفيكاسيون. الفكره هما فيها انه مثلا افترضوا مثلا انا يلاه كرييت هاد السيرفر سكوندير، يلاه كرييتو، واش في الاول غيصيفط لي اكسفير؟ لا، غيصيفط لي اكسفير. يعني غنبدا ندير واحد الترانسفور ديال لا زون كومبلي، يعني نهز لي زانفورماسيون كاملين اللي كاينين ونحطها فيه، ومن بعد عاد باش ندير اكسفير. متفقين؟ دونك كيصيفطوا تيجاوبوا على حسب واش طلب شي اكسفير ولا طلبتي انني نصيفط لك كلشي ولا نصيفط لك فقط لي موديفيكاسيون. مزيان. دونك كيفاش هذا كيطلب من هذا انه يعطيه لا باز دوني دي ان اس. يعني انا يصيفط لي باز دوني دي ان اس، باش يصيفط لي لا باز دوني دي ان اس هاد مسخط الوالدين كيعلم الاخر. يعني كيصيفط لي واحد دي ان اس نوتيفيك تيقول لي راه طرات واحد لا موديفيكاسيون معلم، خاصك تجر واحد لا ترانسفير، فهم؟ يعني تيقول لي طرات واحد لا موديفيكاسيون خاصك دير واحد ترانسفير. دونك نوتيفيكاسيون دي ان اس نوتيفاي بحال كيقول لي تيعلموا دي ان اس نوتيفاي اي ميز ا جور دو لا سبيسيفيكاسيون d'origine du protocole DNS qui permet d'informer les serveurs secondaires lorsqu'une zone est modifiée. فهم؟ يعني ملي كطرا واحد لا موديفيكاسيون اخي تيقول ليه شوف السي محمد راه طرات واحد لا موديفيكاسيون، اذا هنا صافي كيعلمو كيصيفط ليه واحد لا روكيت صور هادشي كامل يكون صح. مزيان. une liste de notification répond à les autres les serveurs du lien qui doivent être informés des modifications de cette zone. La liste de notifications que les serveurs maîtrisent tient à jour constituée adresse serveur. يعني كاع لي انغيسترومون دو ريسورس من بعد اللي هضرنا ام اكس سي ان يعني اي انغيسترومون كيما كان لي تيب دو انغيسترومون دو ريسورس. دونك هنا كيما كتشوف بلاتي هي هذيك. دونك la mise à jour à l'enregistrement de ressources, la mise à jour de numéro de SOA, تيصيفط لي واحد دي ان اس نوتيفاي ميز جور دو انغيسترومون دو ريسورس. يعني انه مثلا دي ماشين تاجوتاو جداد في الدومين كيمشيو تيتونغيستراو في السيرفر برينسيبال ياك، من كيمشيو كيتونغيستراو الميز جور دو نيميرو دو سوا. نيميرو دو سوا الا بغيت نقل انه العدد ديال لي زانفورماسيون اللي كاينين على مستوى لاباس. يعني كل ما تاجوتاو دي زوتيليزاتور جداد دي سيرفور جداد تاجوتاو على مستوى سيرفر دي ان اس، كل ما كتزيد هذيك لا نيميرو دو سوا كتزاد. مزيان. يعني باش كيعرفها هو اصلا اذا اون فوا كتزاد لا نيميرو دو سوا كيمشي تيقارن، تلقى مثلا النيميرو دو سوا ديال هذا مثلا 95 وهذا النيميرو دو سوا ديالو مثلا 80، اذا تيقول هنا طرات واحد
طرا طرات واحد لي موديفيكاسيون، اذا هذا اوتوماتيكمون كيصيفط لي واحد دي ان اس نوتيفاي وتيدير واحد الترونسفير، كتولي هنا لا نيميرو تسوا ديال هذا 95 ولا نيميرو ديالو 95. ها كيفاش كيعرفوا ما بيناتهم. بس كنديطايي معاك باش تفهم البلان كي داير.